السلام عليكم. الحين بقوي نفسي يا جماعة وخلي نفسي قوية. وأول شيء إذا أنا قاتل أذبحهم، ثاني شيء إذا أنا شراف أذبحهم، وثالث شيء إذا أنا إذا القاتل ذبح الشراف أنا آخذ مسدس وأذبحهم. ويلا خليكم مع الفيديو. الحين فزت مرة واحدة. كم أخذت؟ وينك؟ يا ورع. كم أخذتي؟ مدري.